السنة حبيبتي راح تقلشي روحك وتقلشي بنوتاتك وتقلشي كامل بنوتات العائلة. جبت لكم موديل تاع la robe تهبل، انا راح نخدمها للبنات الصغار، انتم تقدروا تكبروا في المقاييس تخدموها للكبار، يعني كل عمر نحاول كل فيديو نجيب لكم عمر. مثلا اليوم راح نخدموا بعمر 5 سنوات، يلبس حتى 6 سنوات، قادر يلبس 7 سنوات اذا ماشي جايبه روحها البنوته. موديل راه دارج بزاف، يعني نحاول اني نصور لكم دائما les modèles اللي راهم جداد واللي راهم دارجين بزاف السنة. اما خياتي عبزوا لنا على ال j'aime وخلوا لنا commentaire شباب كيما نتوما، و bien sûr اللي عندها انستغرام نقول لها هذا هو الانستغرام تاعي، مرحبا بك فيه. راح تلقاي les modèles اللي حابة تخيطي، راح تلقاي بزاف حوايج فيه، راح تلقاي باترونات ان شاء الله راني معوله نديرها لكم باترونات، نحط لكم باترونات مرسومين ان شاء الله اذا كتب ربي، فقط ادعموني فيه وروحوا ليه و abonnez فيه. اول حاجة هنا عندي قماش، عندي هنايا متر ونص، وعندي la guipure. هذه la guipure هذه راح نديروها للتزيين، يعني هذه للتزيين فقط، تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش. اول حاجة الموديل فيه هذيك التشرشيفه اللي تجي هاك، يعني normalement راكم فهمتوني. هذيك التشرشيفه راح نديروها تشرشيفه، راح نديروها فيها متر ونص خياتي على 14 سنتيمتر، يعني نطبق هاد المتر ونص كيما هكا. قادرين ديروها اكثر من متر ونص، فهمتوني، قادرين ديروها اكثر من متر ونص باش تجيكم الكشكشه، لكن بعمر تاع 5 سنوات راح نديرها متر ونص حتى المتر وسبعين فقط، يعني قادرة نزيد ليها شوية تجيني متر وسبعين، قادرة نخليها متر ونص، يعني الكشكشه كيما تحبوا. هنايا ونقص هنايا 14 سنتيمتر. اول حاجة متر ونص على 14 سنتي، هذه بالنسبة للكشكشه، ولا ندير 15 سنتي مع la guipure هذيك. هذه الحاجة الاولى اللي راح نفصلوها. فيها 20 سنتيم، ندير متر وسبعين حتى المتر 80، يعني هكاك كيما تحبوا، قادرين تخلوها متر ونص ماشي obligé يعني تزيدوا. بعدها خياتي راح نفصلوا التحتاني ومن بعد نفصلوا الفوقاني، يعني نفصلوا double cloche. نجيبوا هذا الكتان، راني نفصل على الوجه تاع القماش معليش، المهم نتوما تفديروش على وجه القماش، فصلوا على القفا تاع القماش باش اذا غلطتوا راح تقدروا تفاصيو. ندير هذه باش نفصل الكلوش ديالي كيما هكا. حذر حذر حذر. style تاع rond، style cloche، يعني حندير فصاله تاع المثلث كيما هكا. شفتوا كيف ما فصاله تاع المثلث، يعني يجيني double cloche. طبقت يعني الكتان على زوج ومن بعد طبقته على style مثلث. normalement مفهوم، مفهوم لحد الان، مفهوم حبيباتي. يعني هنا راح نحوسوا البنات على 18 سنتيم، هي 16 سنتيم، نزيدو 2 16 سنتيم نديرو 17 سنتيم، لانه هنا ما حاش تكون خياطة من ديك زوج تاع les côtés، راح تكون لي من ال côté واحد برك، يعني double cloche راح تكون خياطة هنا برك، ما حاش تكون لي خياطة هنا. درت 17 سنتيم كيما هكا. بالنسبة للطول هنا يبقى اختياري، تحبوا ديروها طويلة تحبوا ديروها، انا راح نديرها تحت الركبة بشوي. حاليا درت 50 سنتيم، يعني هذا واش كفاني من القماش. ومن بعد راح نزيد ليها باش ندير ليها توصل لي شوفوا اذا حبيتوا تخدموا لها la guipure باش توصل، هو normalement لازم لينا 65 سنتيم هكا البنات، لازم لينا شحال 65 سنتيم، هذه راها 5 سنتيم، اما لا باقي لي 10 سنتيمتر راح نديرها من الكتان، راح نزيد ليها لتحت هنا، حنزيد ليها لتحت باش توصل لي 65 سنتيم. هنا راني درت 50 سنتيم، ندير هكا style rond ثاني. déjà هاد الفصاله الكلوش كنت خدمتها معاكم شحال من خطره، ياك خياتي bien sûr اللي يحبوني وراهم يشوفوني. اللي تبقى لي خياتي راح نفصلوا فيه الجلال الفوقاني، وراح نفصل ولا راح نفصلوا الحاجة اللي راها الفوق. راح نطبقوا الكتان تاعي bien sûr واش نسحق برك، راح نطبقوا على 4 البنات، يعني ندير القياسات اللي نسحقهم. مثلا نسحق كاع، نسحق هاد الشيء فقط. ندير الدورة تاع الصدر، عندي هنايا 32 سنتيم، يعني نسحق حوالي 32 سنتيم فقط، نسحق حوالي 35 سنتيم. bien sûr ما نساوش نحسبوا واش حق الخياطة. ها هي القماش مطبق على 2، ومن بعد نزيد نطبق هنا على 4 ونبدا نحط القياسات ديالي. دوك نحط لكم القياسات العادية. اول حاجة راح نرسم لكم ال patron العادي ونشوفوا شحال راح نخرجوا. هنايا راح ندير 15 سنتيم. واش هو الكتف. الرقبة ندير ليها 6 سنتيم ولا 5 سنتيم. هنا راح نهبط ب1 سنتيم فقط، ندير ميلان الكتف. هنايا طول تاع الصدر راح ندير شحال؟ 16 سنتيم تاني. وهنايا طول تاع الخصر عندي 30 سنتيم، لكن هنا في الموديل حناخذ ليها 32 سنتيم، يعني مع الخياطات اللي راها هنا وراهي هنايا راح ناخذ ليها. بهذا الشكل. الدورة تاع صدر تقسيم 4، normalement نسحقو 16 سنتيمتر، لكن هنا راح ندير 18 سنتيمتر هكاك باش يجيني. ها شوفوا 18 سنتيم، ندير كاع كامل القماش كيما هاك باش يجيني شوية فضفاض، ما يجينيش serré serré serré، فهمتوني؟ يجيني شوية فضفاض. راني عاودت كبرت شوية القماش، راح ندير ليها حوالي 19 سنتيمتر تجيني هنا باش تجيني شوية فضفاضة، ما حبيتهاش تجي ضيقه بزاف. نصف القيمة شاقوليا والنصف الاخر راح نديروه روب. هذا ما كان. الان راح نديرو ثاني هنايا نفس القيمة 19 سنتي، نفس القيمة البنات. حندير 18، نهبط غير بواحد باش ندير هاد ال évasé فقط. شوف هذا هو ال patron العادي، وهنا نطلعوا ب1 سنتيم البنات، ما تنسوش طلعوا ب1 سنتيم لانه كاينه قصة هنايا. normalement راه يبان لكم، ça y est راه يبان ليكم صح. هذه هي الفصاله تاعي. دوكا راح نهبط هنايا. شحال نهبط؟ نهبط بحوالي 8 سنتي هنا ونقطع 8 سنتيمتر ونقطع. هذا ما كان، ما ندير والو غير 8 سنتيم. وهاد 8 سنتيم حاش نخليها هكايا style direct، فهمتوني؟ شغل نجيبها هكا style شغل rond، فهمتوني؟ شغل نهبط ب1 سنتيمتر ومن بعد نجيبها هكا style rond ونقطع. هذا ما كان. كيما هاكا هاد الصغيرة طالعه فوق الطابله وتخنتش، والحيط راها مرمداتو والفصاله راها مرمدتها. قولي برك الفصاله كي ترقد خير، بصح راهي سخانه ما راهيش حابة ترقد لي. ماما دخلي في الصغا، ماما حبينو قلبوسيو حبه حبه. ماما روح، ماما روح. ينيد ماما ايناس خمزان، ايناس خمزان، ايناس ايناس زامي ماما، ايناس جام، ايناس جام. هيا صح ديروا جزامة. حصلنا على هذا الشيء. دوك نفهمكم فيه هكا كبير خير من الآلة تاع الخياطة. شوفوا كيفاش راح ندير. bien sûr هذه راح نزيد ليها قطعة، قلت لكم تحبوا تزيدوا لها تحبوا ما تزيدوا لهاش، لكن انا شخصيا راح نزيد ليها القطعة هذيك تاع 20 سنتيم حتى 30 سنتيم. ومن بعد واش راح نديرو؟ راح نبلعها، يعني راح نبلعها كيما هاك، نروح نبلعها باش تكون لي هكايا شغل هكا شغل دائرة. ومن بعد واش راح نروح les côtés البنات. les côtés راح ننزل هنايا بحوالي 14 سنتيم 15 سنتيم هكا 15 سنتيم. ال côté ثاني الاخر bien sûr بعد ما نزيد هذيك القطعة نهبط ب 15 سنتيم. ça y est مفهوم؟ مفهوم. هبطنا ب 15 سنتيم. ça y est مفهوم البنات؟ مفهوم. بعدها نجيبو هادي نحطوها هنا، نجيبو هادي نحطوها هنايا. شوف نجيبو هاد 15 سنتيم نحطوها هنا، bien sûr ما حاش يكون مقلوب هكا، نحطو غير وحده، يعني راهم زوج 15 سنتيم 15 سنتيم. مفهوم؟ نديرهم كيما هاك، نخدم على جهة وحده والجهة الاخرى كيف كيف نفس الخدمة. نجيب هادي ندير ال 15 سنتيم تاعي هنا ونبدا نخيط. bien sûr هذا راح يجيني كبير 15 سنتيم هنا، كي يجيني كبير راح ندير له هكا style شغل pli ات هكا كيما هكا شغل pli ات، فهمتوني؟ ندير له هكا pli ات. ومن بعداتي واش راح نديرو؟ ومن بعداتي واش راح نديرو البنات؟ ومن بعد راح هذا كي ندير له pli ات هذا ثاني. راح 15 سنتيم هذه، شفتوا 15 سنتيم هذه راح تجيني في الجلال الاخر، هذا اللي راكم تشوفوا فيه راح تجيني في هذا. نخدم تاني هكا، نخيط وندير pliات، وتبقى لي 15 سنتيم هذيك. هاد 15 سنتيم اللي خليناها هي اللي راح تجيني على الكتف كيما هكا، باش يجوا هذوك les bretelles كيما هاك. ان شاء الله تكونوا مفهوم. دوك نخدمها باش نرجع معكم باش تفهموني مليح. شوفوا الان على آلة الخياطة خدمت كامل واش شرحت لكم، وزدت خدمت لي هذيك la guipure. ومن بعد البنات واش راح ندير؟ نروح هنا للجزء تاع الصدر هذا، هذيك الدورة تاع ال bâte اللي تبقات لي اللي شفتوها. دوك نوري لكم كيفاش نخدموها باش نخدموا خدمة مفينيه وخدمه شابه وخدمه مليحة. هنا راح يكون لاستيك، الطول تاع لاستيك هو 60 سنتيمتر بالنسبة لهذا العمر. راح نجيبو هادي، راح نديرو الدورة، نهاية الدورة تاع ال bâte على نهاية الدورة تاع ال bâte، ونروحو نلاقيوها بآلة الخياطة كيما هكا. نلاقيو بشكل عادي، يعني كيما موالفين في القنادر، فقط زايدة هذيك هذا مكان. وشوفوا البنات النوعية تاع هذا القماش نروحوا له غير بالعقل، لانه فيه les pierres. لو كان صادفكم pierre على الماشينه يعني راح تهرس لكم البرا. وشوفوا من بعد الدورة هذه تاع ال bâte، bien sûr ما نخليهاش هكا، راح نعطفها كيما هكا. هايوه نعطفها كيما هكا باش يعني كيما قلت لكم نخدمها حاجة مليحة كيما هكا. ça y est تقريبا كملت هذه الجهة. الجهة الثانية نفس الخدمة اللي راح نخدمها فيها. ومن بعد نجيبو الجلال التحتاني هذاك اللي قلت لكم، نزيدو هذاك الشريط مع la guipure ومع هذوك الشرائط les bretelles اللي زدتهم، جاني الطول سوا سوا، يعني ما يشقاش نزيد هذاك القماش. تقدروا ديروا كشكشه، ما ديروش la guipure، يعني هذه حاجة اختيارية. الان راح نلصقوا هذا ال cloche، double cloche، عنده يعني حله وحده راني خيطتها. نروح هكا نخدمها كيما هكا، يعني نلصق ولا نخيط كيما هكا. بعدها درت هنا شريطين عندهم هنايا تقريبا 20 21 سنتيم، في العرض ديالهم عندهم 8 سنتيم. كي طبقتهم استنتج هاد العرض. راح نروحو نطبقوهم يعني من الجهة تاع الفوق، راح يجوني في الكتف. هنايا راح نبتعدوا، شتو الدورة تاع ال bâte، يعني ما راحش الدورة تاع ال bâte بتاعت عليها ب3 سنتيمتر هنا، وخدمت هذا الشريط ثاني كيف كيف نفس في كامل الجهات، يعني في اربع جهات راح نخدم هنا ثاني هذا الشريط الامام. ومن بعد نروح للجهة الاخرى نخدمه من جهة تاع الوراء، نبتعد ب3 سنتيمتر من الدورة تاع ال bâte. يعني شتو هذاك التحتاني اللي يجي في الصدر، يعني ماشي هاد الكشكشه كامل ولا هذاك الشريط، هذاك التحتاني اللي فصلناه هذاك راح نبتعدوا عليه ب3 سنتيمتر باش نخرجوا حاجة باهيه وحاجه مليحة. ونخدموا هاد les bretelles اللي يجوني هكا، نخيطهم bien sûr. وكي ندخل ليها لاستيك تاني دوك تشوفوا نخيطها ثاني باش يعني يثبت لاستيك هذاك. نزيد هنايا هاد الشرائط. هذا الموديل بزاف دارج السنة ثاني، وكامل البنات يحبوا يلبسوه، حتى الكبارات يعني ماشي الصغارات. بعدها خيطو كامل. دوك واش راح ندير؟ راني ندور على هذيك الفتحة تاع اللي خليتها باش ندخل لاستيك هنايا. راني مازال ما لقيتهاش، شوفوا طولت باش لقيتها. ها هي الفتحه، راح ندخل لاستيك بالطريقة العادية جدا، ومن بعد نجبد ونخيط هذاك لاستيك ثاني. بعد ما دخلت لاستيك هذاك تحصلنا على هذا الموديل. دوك راح نجبدو هكا ونضرب له خياطة هنايا باش نخرج حاجة مليحة. ويجي الجزء التحتاني البنات راح نعطفو كيما هكا للداخل ولا الخارج كيما تحبوا، ونديروا la guipure ونكون كملت الموديل. نضرب له حديده، الله الله، يعني بالحديد لازم راح ندير له كامل الحديد. وهذا هو الموديل جاهز بعد ما حددناه، بعد ما نقينا كامل الخيوط. هادو هما، يجي الكشكشه كيما هكا، يجوا les bretelles كيما هكا، يجي double cloche كي تدور البنوته يدور معاها الموديل. وكامل البنات يحبوا هاد الصاله، وكامل البنات يعشقوا هاد التدويره، يعني يحبوا يديروا تدور la robe تاعهم كيما هكا. هذا هو الموديل. كي نقرب la caméra يبان لكم la couleur الحقيقي تاع القماش، كي نبعدها يبانوا غير هذوك les pierres اللي راهم مبكسين ولا يلمعوا. هذا ما كان. دوك نقرب لكم تشوفوا الموديل، شوفوا كيفاش خرج grave شباب يهبل. تقدروا تخدموه الكبارات، تزيدوا فقط في القياسات. شوفوا القماش شحال شباب ورائع جدا. Même يعني يجي هكا ثقيل، يعيش ليها لهذيك البنت حتى تكره منه. La guipure دالي حوالي 4 مترات البنات، باش نكون سوسوا. La guipure دالي حوالي 4 مترات، ولاستيك 60 سنتيمتر، والقماش عندكم هنايا متر ونص. يعني قلت لكم كامل كلشي، بالك نلقى سؤال في les commentaires: شحال دالك قماش وشحال دالك la guipure؟ يا ونلقى سؤال نخرج لكم من التليفون، نجيكم حتى لتم، نخرج لكم من التليفون لو كان نلقى هذا السؤال. راني جاوبتكم: متر ونص تاع قماش، 4 مترات، تقريبا 4 مترات تاع la guipure، و60 سنتيمتر تاع لاستيك. صح البنات؟ صح. اما لا اي عبزوا لي على ال j'aime هذاك، بالك تنسوا. انا والله نحبكم، نموت عليكم، وراني نجيب لكم غير les modèles جداد. انتم ثاني ها حبوني هكا شويه، ديروا لي هذاك ال j'aime شوية و commentaire هكا شباب كيما انت يا حبيبتي تشجعيني فيه. وكي نقرا les commentaires تاعكم نفرح ونزيد نتشجع، malgré السخانه بصح نوض ونخيط ونصور. اي حبوباتي ما تبخلونيش. مع السلامه، انتظرونا في فيديوهات قادمة ان شاء الله اذا كتب ربي. نخليكم في امان الله.